هما اللي وقعوا على الميلاد. لاكت ديسونس دو افلان، اسم الافلان هنا في العاصمه في الرئيس حميدو لو 23 اكتوبر 1954. من اسف شديد نقولها بكل صراحه، ما نجرحوش بعضنا، انا طبيب حنين، ولكن خلص من اسف شديد الرئيس حميدو من الجهه الافلان راه ضعيف، وعندنا ارقام بدون ما تم اي واحد.